توتي شو مالك مبسوطة على النعال تاعي؟ توتي هاي في الأيام الأخيرة للحمل تاعها، هاي ملاحظ الصدر تاعها بارز جدا. المفروض رسميا يعني ما بين بكرة لكمان يوم 5، يعني كمان خلال هال 3-4 أيام القادمة إن شاء الله بتتم الولادة. صدرها هون طالع بطنها، إن شاء الله خير. مبسوط على النعال تاعي وين قاعد عليه.